مزيان كيدير مع شي برد. جبت لكم واحد الوصفه ديال البرد ديال بصح. هذه وصفه ديال بالنسبه للكحه، وصفه هائله وزوينه بزاف والله. لو مجربه تيقول لك سوق مجربه لا تصور زوينه بزاف. كتقالت لي يا واخ بلاتي يعني كانت قالت لي واش ندير على الصداع ديال بنتي راه كتغوت. كانت قالت لي واحد الطبيبه كندي بنتي المغرب ديما تيضربها ديال البرد، ديما كنلقى مشكل مع الكحه ديما والله العظيم. كدي معايا السيريات لي زونتيبيوتيك وما كينفعوني بوالو. وانا مشيت للطبيبه وهي تقول لي عليك بواحد الوصفه، واحد الوصفه زوينه بزاف. ها نتوما ساهله التحضير والله الا غادي يبان يعني غادي يبان لكم فرق في نهار. يعني غادي يبان لكم. انا بعدا بنتي درتها ليها بحال تقول في نهار الغد ليه بان لي التحسن، بانت لي تحسنه زوينه بزاف وغادي ترحموني عليها. ها نتوما كنحتاجوا اللفت. انا كنجي معايا اللفت من المغرب، كانت اللفت الهراويه تكونوا كتعرفوها ديال الشلوح. غندير لكم شي فيديو غير التعريف ديال سناء، يعني نقدم لكم نفسي باش تعرفوني انا منين بالضبط. ها نتوما هذه قلت لكم اللفت كنجيبها من المدينه ديالي. اللفت الهراويه ما كانتش ماشي مشكله، انا هذه غير اللفت العاديه كنجيبها كنديرها في الكونجيلاتور. والله غير كنجيبها كنديرها في الكونجيلاتور غير ودات الوصفه. عندنا اللفت هنا في المانيا ولكن ماشي بحال اللفت ديال المغرب. راكم عارفين الحاجه ديال البلاد ماشي ديال اوروبا ولا ديال الحاجه ديال البلاد يعني كتكون طبيعيه بيو. اللفت هانتوما كيف ما كتشوفوا انا هنا درت جوج لفتات. هانتوما كيف ما كتشوفوا شويه دايره لويه حيت كنديرها في الكونجيلاتور. وسكينجبير هانتوما سكينجبير الخضر طريف هو هذا والحامض. وكتشدوا قرعه كتغسلوها مزيان وكتعقموها وكتمسحوها. كنسبق موراها كديروا اللفت. هانتوما كيف ما كتشوفوا اللفت كنديروا هكا دواور وكنضغطوا عليه كنستفوه باش ما ياخدناش بلاصه بالنسبه للحامض والسكينجبير. موراها كديروا حامض. انا بالنسبه لهذه حامضه درت نص حامضه حيت حامضه كبيره. يمكن لكم ديروا غير حامضه الا كان حامض صغير ديروا حامضه صغيره. والقرعه خلاص على حسب القرعه اللي عندكم. شوفوا المهم نتوما عندكم ميزانكم على حساب. زوينه هاد الوصفه والله الا زوينه بزاف للبرد وغادي ترحموني عليها ملي غادي تجربوها. وكاين الفرق والله العظيم. ملي كنت كنمشي للمغرب كندي معايا السيرو كتقول لي ماما دابا ولات كتقول لي ماما نوضي بنتي ديري ديك الوصفه لبناتك. حيت كنمشي للمغرب خصوصا مشيت للبرد مساكن كيضربوهم البرد ديال هنا صراحه البرد قاس ولكن المغرب البرد ديالو بوحدو. موراها سكينجبير شوفوا هانتوما كيف ما كتشوفوا هي راه نسيت. عاد موراها كتعمروا القرعه بالماء. هانتوما المكونات اللفت والحامض وسكينجبير الخضر وسنيده مهمه. سنيده صراحه سنيده بالنسبه يعني الناس الكبار ماشي مشكل، ولكن انا كندير سنيده وكنكثرها شويه باش كتقدر بنتي تشربها لي. يعني كيجيهم بحال كيجيهم حلو كيجيهم بحال السيرو. هانتوما القرعه كتعمر القرعه بحال هكا. نزيد شويه الماء حتى كتعمر القرعه بحال هكا باش كيبقى البلاصه فين كتزيدوا سنيده. منين غادي نسد القرعه غادي نخوض باش السنيده تذوب 3 المعالق ديال سنيده اللي بالنسبه يعني حتى الوصفه راه للاطفال والناس الكبار يعني فحال. بالنسبه للناس الكبار اللي ما بغاش السنيده يدير غير معلقه وحده. بالنسبه للاطفال 3 المعالق حسن باش يشربوها باش يجيهم حلو. انا بنتي كنكثر ليها سنيده باش كيعجبها وكتشربوا. راه هائله حيت هو شويه سكينجبير كيطلق المرور. هذاك الشيء علاش كتشوفوا هكا كنخوضوا باش كتذوب ديك السنيده. اش غنقول لكم وصفه زوينه بزاف والله العظيم وطبيعيه يعني بلا سيرو ما تحتاج لا سيرو لا والو. في هذا البرد انا راه بعض الخطرات كندير غير شي نوضه.
انا بعد خطرات كندير غير الحامض والماء، والله الا كينفعني في هذا البرد. وهاد الوصفه هادي راه زوينه بزاف، تقدروا تجربوها واخا ما تكونش فيكم الكحه. وكنخليها بحال دابا الا درتوها في العشيه غتخليوها تبات حتى الغد ليه. عادي يمكن لكم تعطيوهم معلقه في الصباح ومعلقه في العشيه، ويا درتوها في الصباح حتى العشيه، يعني خصها تبقى على الاقل واحد 10 سوايع باش يلاه كيطلق الحامض واللفت وكيطلقوا دوك المكونات كاملين مع بعضياتهم. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم صراحه، هذا راه زوين بزاف وغتجربوه، وكنتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم بزاف ويكون مفعول، حيت راه بالنسبه لهذا البرد هذا راه كيعجبني بزاف. هذا بالنسبه لهذا البرد هذا يعني كيكون الواحد معرض للبرد دغيا، وخصوصا الدراري الصغار كتجيهم الكحه مساكن. انا بنتي كتبقى تكحب لي كامل ما تقدرش نعس بالكحه. بلا ما نطول عليكم هذا الفيديو كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وشجعوني بلايك وابوني والضغط على الجرس باش يوصلكم اي جديد ديالي. يلا مع السلامه.